انتم كما كتشوفوا براشيد. احنا دابا راه خلطنا اليوم النخاله مع الخبز و والقمح. والقمح، اييه، هذاك الشيء اللي كاين. راه كنخلطوه مزيان، راه كيعطيو منافع زوينة صراحه. بقاو معنا، غادي نوريكم كيفاش كنقدم لهم العلف في الداخل تما. ها هما الدجاجات خارجين، اللهم بارك، ساعة زوينة تبارك الله. بسم الله. انت كما كتشوفوا شي راه دابا العلف هكا. دابا التفقيسه الاخرى فوقاش غادي تخرج ان شاء الله؟ تقريبا بقات ليها 10 ايام. 10 ايام. تقريبا، نعم. ان شاء الله. فيها دابا هذه التفقيسه الاولى ياك، هادو دابا عندهم قبيلة 3 شهور ياك، والاخرين شهرين. هذه التفقيسه راه جاية الاخرى ان شاء الله. مزيان. فيها شي 120 حبه تقريبا. 120 حبه. ما فيه الفيومي. براهما خويا راه قليله في هاد النواحي. هي براهما هي ما كتصبرش بزاف هنايا، خصها العناية بزاف. مع الصهد. راه فعلا حنا عندنا اخوتي الحرارة هنا راه كتمشي اخوتي حتى 46 47 بزاف. براهما كتبغي شوية ديال البرودة. هي الساعة خويا راه زينة عندك ما شاء الله تبارك الله. هي النظافة، الا ما كايناش النظافة راه ما كاين والو. النظافة هي كلشي. وهاد الرملة هادي راه كنبدلها لهم تقريبا، راه كل اسبوع كنبدل لهم هاد الرملة هادي. اخويا برافو عليك، بارك. عبد الرشيد. الساعة اللهم بارك. الله يسخر لك اخويا، الله يسهل عليك. الله يحفظك عبد الرشيد. وبالنسبة لهاد الشرابات هادو راه مزيانين. الشرابات؟ الشرابات هادو الكتاكيت بحال هادو الصغار راه مزيانين صراحة، اقتصاديين وما كاين ما صراحة عجبوني انا بزاف. راه الا بغيتوهم راه كاينين في السوق، راه موجودين. الوجبة ديال الدجاجات اللهم بارك. دابا العشاء ديال اليوم ولا صافي ياك؟ صافي، اخر وجبة هي هذه. مزيان، الله يسلمك. الصباح ان شاء الله مع ديك 8 ان شاء الله ولا 7 ديال الصباح. ديال الصباح ان شاء الله، ونقولوا خدموني عاوتاني العشاء. ولكن الماء لا، الماء عاوتاني راه نقدروا نبدلوا لهم واحد شوية. دابا الماء كافيهم. كافيهم، ولكن غير نبدلوا لهم، ومن الاحسن حيت حنا عندنا فاكدز. من الاحسن نبدلوا لهم الماء ونعطيهم الماء البارد. الماء البارد. الماء البارد. ما